Bismillahirrahmanirrahim. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, on continue, Inch'Allah, donc notre application. Alors, qu'on a au niveau de la recherche, apparemment que maintenant la recherche au niveau des stagiaires. اليوم غادي نشوفوا نقادوا les images des stagiaires. Chaque stagiaire bon غادي تيستيو pour un seul stagiaire. نفيشيو ليه donc la photo ديالو sur le tableau de l'application. Et après le reste des stagiaires غادي نشوفوهم غادي ندير لهم l'affichage غنقادوا لهم les images ديالهم par l'application. يعني l'application هي اللي غادي غنختاروا حنا les photos ولا les images des stagiaires من بعد l'application غادي تيشارجيهم لينا. Bien, alors, pour tester pour le premier stagiaire, on va copier une image, on va copier l'image, oui, copier l'image, on a le dossier image de l'application, le dossier image de notre application, on a le dossier là, حطيت une image, اللي هي أصلاً عند le premier stagiaire. بما غادي نديرو le test pour le premier stagiaire, et après le reste des stagiaires غادي نشوفوهم donc في l'application. Alors, هاد l'image هادي normalement هي اللي عند le premier stagiaire, l'image ديالنا هي هادي. هي اللي كاينه عند لو بروميي ستاجير. لو بروميي ستاجير اللي عندنا في لاباز دو دوني هي ليماج اللي عطيناها، هي لا فوتو اللي عطيناها كوم فوتو. هادي راه دابا حطيناها في الدوسي ايماج ديال نوتخ ابليكاسيون. الوغ ملي غنمشيو لابليكاسيون ديالنا فوا اكتواليزي، هنا نصوف لي فيلي غنمشيو لي ستاجير. غادي تلاحظوا فوالا بور لو بروميي ستاجير تجي الصوره، هي الصوره اللي كوبينا اللي حطينا في الدوسي ايماج ديالنا. هاد الصوره هادي هي اللي حطينا في لو دوسي ايماج، هي اللي جات عند لو بروميي ستاجير، لان هي باش هي اللي سجلنا عنده او نيفو ديال لا باز دو دوني، سجلنا بان لا فوتو ديالو هي هادي. دونك ريزانت هنا لاحظوا الصوره كتبان بالحجم ديالها حقيقي، دونك ليطا غيال ديالها، ليطا ناتوريل ديالها الوغ كبيره. اولا خصنا نتحكموا في لاطاي ديالها باش يجينا لافيشاج او نيفو ديال لي ستاجير، يجينا لافيشاج في الطابلو ديالنا ان بتي بو دونك إليغون. الوغ اسكو هو فيه هو غادي نتريتيو لاطاي ديال هاد ليماج هادي. دونك في الفيشي stagiaire بوان بي اش بي غادي نمشيو للطابلو فين كتبان ليماج سي اون با، فين كنبينو ليماج هنا. دونك لا باليز اي ام جي، دونك ميم شوز غادي نرجع للسطر هنا باش يبان لينا اش كنديرو. دونك غادي نقسم هادي على جوج، فوالا. الوغ لا باليز اي ام جي هي هادي، غادي نزيدو لها دوز اتريبيو. الوغ لاتريبيو وايد دي تي اش ايكال، دونك نعطيوها ديزون 50 بيكسل في لا لارجور ديالها، ونعطيوها دونك نعطيوها دونك في لاوتور ديالها الهي نعطيوها مثلا 50 بيكسل حتى هي، نعطيوها 50 بيكسل 50 بيكسل في لاوتور و اون اوتور اون لارجور ديال هاد ليماج هادي. جاكتواليز فوالا الصوره كتبان بهاد الحجم هذا. بون حنا فورما اكسبتابل بعدا على الاقل. الوغ الا بغيتو تقادوها ممكن تستعملوا دي كلاس بي اش دي كلاس بوتستراب باش تافيشوها فورما سيركولير. Format circulaire, vous pouvez donc utiliser la classe EMG Circle ديال Bootstrap. Vous pouvez utiliser la classe égale EMG classe EMG Circle. سي كلاس بوتستراب اللي غتخلي ليماج تبان سيركولير بحال الشكل اللي ولفتو في الواتساب. دونك تبان الصوره على شكل دائري، دونك في النيفو ديال ستاجير جاكتواليز فوالا كتبان بحال هكا صوره دائريه هنا فهاد لا كولون ديال لي زيماج. الوغ بور لي زوتر ستاجير مبغيتش ندير كوبي كولي ديال توت لي زيماج، مي غنخلي العمليه نديروها ملي نديرو لا موديفيكاسيون ديال ستاجير، ملي نديرو لابديت ديال ستاجير تما غادي نديرو لا ميزاجور ديال ستاجير. يعني ملي نمشيو لا باج ايديتي ستاجير بوان بي اش بي، هنا فين غنختاروا الصوره ديال ستاجير، وديك الساعات لابليكاسيون ديالنا هي اللي غتكلف ديك العمليه ديال كوبيي ليماج من لو دوسيي اللي حنا غنختاروا منه ليماج وتكوليها في لو دوسيي ديالنا ايماج. لابليكاسيون هي اللي خصها دير العمليه درتها انا هنا مانويلمون، يعني هزيت الصوره من هنا من لي زيماج دو بيبليوتيك ديال السيستيم، هزيت واحد الصوره من هنا افي كوبيي كولي، استعملت كوبيي كولي وجبتها لو دوسيي ديال ليماج ديالنا. دونك سي ان طرافاي مانويل، خص نورمالمون هاد العمليه هادي لابليكاسيون اللي ديرها. يعني كفايه ان حنا نختاروا ليماج اللي بغينا، لابليكاسيون غدير لها كوبي كولي فيغ نوتر سيرفر، لان هنا سو لو دوسي ايماج ديال السيرفر. داكور، دونك العمليه خصها ديرها لابليكاسيون. داكشي علاش خليت لي زوتر زيماج غادي نخليهم لي زوتر ستاجير نخليو لي زيماج ديالهم نقادوهم في او نيفو ديال لابليكاسيون.
Bien, donc je pense au niveau de la recherche, c'est bon. La recherche des stagiaires, l'affichage, c'est bon. Donc, يمكننا ندوزو maintenant soit l'ajout d'un nouveau stagiaire, soit la mise à jour d'un stagiaire. Ouais. Donc, نديرو la mise à jour, puisqu'il y a des stagiaires, نديرو la mise à jour et après ندوزو l'ajout des nouveaux stagiaires. Alors, pour modifier un stagiaire, هاد le lien هذاك نصايبناه قلنا ليه بانه لو lien غادي يدينا لا باج ايديتي stagiaire.php, une page اللي خصنا نصايبو. وتنصيفطو le paramètre اللي كنصيفطو في l'URL هو ids égale 1. Ça veut dire l'id du stagiaire est égal à 1. Ça veut dire quoi? Ça veut dire في هاد la page idt stagiaire.php غادي نقولوا ليه afficher لينا les informations, toutes les informations ديال stagiaire اللي l'id ديالو égal à 1. غيافيشيهم لينا sur un formulaire. formulaire اللي غيكون فيه le nom, le prénom, une liste باش نختار باش نختار ليه une autre filière الا بغيت نبدل لها la filière, des cases des zones d'options pour la civilité, si masculin ou féminin, et un bouton parcourir pour télécharger l'image du stagiaire et la stocker dans le serveur. Bien, c'est ce qu'on va faire. Donc on doit créer de la page éditer stagiaire.php. C'est ce qu'on va faire tout de suite. Alors, encore pour gagner du temps, comme العادة, bon, غناخدو une page اللي هي على شكل formulaire وغادي نديرو لها موديفي نادابتيوها للستاجير. دونك عندنا ديجا ايديتي فيليير، غناخدو هاد لاباج هادي ايديتي فيليير، نديرو كوبيي كونترول ا كونترول سي وغادي نكريو ان نوفو فيشيي، غنسميوه مثلا ايديتي stagiaire.php ايديتي stagiaire.php وغادي نكوليو هاد الكود هذا كامل ديالنا. هاد الكود هذا من بعد اون دوا نادابتيو على حساب stagiaire. Alors, on aura besoin de la connexion vers la base de données. On aura besoin, le paramètre اللي كيجي في l'URL هو اللي دي اس، يعني stagiaire، اللي ديال stagiaire اس. Alors la requête select étoile from stagiaire et non pas filière, where id des stagiaires et non pas filière. J'exécute la requête, donc etc. Donc on a un dire stagiaire mais non pas filière, stagiaire au lieu de filière. Je vais récupérer les paramètres كلهم. Ok, نريكوبيريهم. غادي نديرو nom s هو le nom, tout simplement nom, le s, nom, ça veut dire le nom. Bon, mais هنا c'est stagiaire et non pas filière. Je récupère نديرو نستعملو دي فاريابل PHP ولي عوض ما نستعملو ان طابلو اسوسياتيف هكا بهاد الشكل هكا، نقدرو نستعملو دي فاريابل PHP بالطريقه هادي. On récupère les valeurs كلهم. Donc le nom, le prénom, la filière, civilité et le nom de la photo. Bon, le nom de la photo, il احتاجناه, on peut l'afficher après. Prénom, donc on a prénom. Bon, civilité. Alors civilité. Filière. En fait, ماشي filière mais id des filières plutôt. id des filières, on va récupérer id des filières. هو اللي عندنا في la table stagiaire id des filières. والنو فوتو اللي عندنا في لا باز دوني سميناه فوتو. او نيفو ديال لا باز دوني سميناه فوتو اللي دي ستاجير ولا ريكوبيري مزيان. بون فوالا ندوزو l'édition d'un stagiaire. Voilà donc le menu d'Iana, édition du stagiaire ou édition du stagiaire. C'est bon, voilà. Là, j'affiche donc l'idée du stagiaire. Ok, là j'affiche l'idée, la variable سميتها idée. L'idée stagiaire. l'IDS. Alors l'IDS,
اوكي. هنا غادي نسميو هذا لي دي اس. الوغ مرات نديرو ماجيسكول ندير مينيسكول، غادي نخلي كلشي دونك اي دي اس نخلي حتى هو ماجيسكول هنا باش متبقاش كل مره. دونك هنا سي لو بارامتر اللي كيجي في لو ريل، مي هنا سي لا فاريابل بي اش بي. دونك هنا وير اي دي اس دي ستاجير قال لي دي اس. دونك كوم سا باش نتفاداو المشكل ديال النسيان. الوغ اي دي اس جافيش هنا لي دي ديال ستاجير. هنا j'affiche le nom du stagiaire, donc tout simplement nom. Donc هنا nom, donc هنا nom, هنا nom, donc nom, j'affiche le nom. غادي نحتاج بحال هذا، دونك غادي ندير كوبي كولي، ندير كوبي كولي باردون، غندير كوبي كولي. دونك هنا عندي نو، غادي ندير هنا برينو. الوغ برينو فولدر، دونك برينو بليس فولدر برينو، دونك هنا برينو. اي بوي غادي نحتاجو السيفيليتي. دونك السيفيليتي غادي نديرو سيفيليتي، غادي نديرو دونك دي كلاس راديو، دونك نستعملو دونك دي انبوت دو تيب راديو. الو غادي نديرو دونك لا ميم شوز، دونك غندير واحد ديف تا هو، دونك نديرو شيف ديف ونكونطرول بحال هكا. الوغ ليبل، دونك غادي نديرو هنايا au niveau ديال الليبل ديالهم غنسميوها دونك سيفيليتي. input، مي هنا الانبوت غتكون دو تيب راديو. دي زوبسيون نيم غتكون سيفيليتي. اوكي، مكاينش بلايس هولدر لاسبوزيسيون دو تكست. اسمح لي هنا غادي باش ميكونش عندنا سطور كتار. دونك فاليو مزيان. الو مي شوز هنايا. اوكي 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 اوكي. اوكي دونك هنايا civilité. Alors name civilité، donc classe contrôle تاعها غنعطيوها forme. alors classe contrôle civilité. donc هنا لي فالور ديالها، الفالور ديالها ما غاديش يكون، الفالور غادي يكونوا جوج، غتكون فالور فيمينا. alors type radio civilité valeur féminin. غتافيش هنا دونك سي بوت راديو، دونك غتافيش هنا اف pour féminin, pour le féminin. donc input type radio civilité classe form control. donc classe form control je pense باش غنحتاجوها، غادي نديرو pour les labels غادي نديرو autre chose. pour les labels ما غاديش نديرو classe form control، مي غادي نديرو classe une classe radio، une classe radio اللي غادي نديرو في الديف ديال اللي غنجمعو فيها هادو. هنا غنديرو ام ماسكولين، فينا ماسكولين. الوغ لا ديف غنجمعو فيها هادو، غنسميوها غنعطيوها كلاس. دونك باش تاخد لا فورم بوتستراب، باش يقاد البوتستراب، باش يقاد هادشي مزيان وبوتستراب، باش كنديرو في البوتستراب. الوغ اون برانسيب كنزيدو هنا واحد لا ديف اون بوتستراب، يعني بالنسبه لي زوبسيون راديو. اون برانسيب كنزيدو واحد لا ديف هنا، كنجمعو فيه لي بوطون دوبسيون ديالنا. وهاد لا ديف كنعطيوها
alors classe égale radio و هاد لي زينبوت كل تيب كنانتيغريوها في وسط واحد ليبل. الوغ الليبل هنا واحد ليبل مورا اف اكزاكتومون هنا نانتيغريو الليبل ديالنا ليبل دونك ميم شوز هنا دونك ليبل ميم شوز هنا نسد ليبل سي اون فورم بوتستراب. ممكن تلقاو هادي في لي سيت ديال بوتستراب الطريقه باش كيتقادو لي بوطون دوبسيون في بوتستراب. دونك نانتيغريو دونك في بوست ليبل دونك باش تبان هاد اف و ام تاخذ اون ميزون فورم ديال بوتستراب و لي زوبسيون تاهما ياخذوا لا فورم ديال بوتستراب. دونك هذا الوغ باش ما يجيوناش هادو في سطر واحد لانه دونك هذا غنديرو بيغ باش يجيو كل واحد في سطر سينو غادي يجيكم اليني. بون نخليوها اليني نشوفوا واش بتجي سينو ممكن نديرو ديك الساعات بيغ باش نرجعو للسطر. Voilà, donc on a ces civilité, d'accord, masculin, féminin. Alors, civilité masculin, féminin, on a la classe select pour filière. Select pour filière. Les filières, les filières des stagiaires. Alors, هنا لي فيليير ماشي نيفو هنا مي سي دي فيليير. لي فيليير باغ كونطخ غادي نجيبهم لا باز دو دوني لان لي فيليير عندنا في لا باز دو دوني. عندنا اون طابل فيليير او نيفو ديال لا باز دو دوني. عندنا اون طابل فيليير على مستوى لا باز دو دوني. عندنا واحد لا طابل فيليير في لا باز دو دوني فيها لي فيليير اللي كنخدموا بهم. دونك فيها لي دي ولو نو والنيفو ديال شاك فيليير. غادي نجيبو هاد لي فيليير هادو بأون روكيت سيليكت اللي غتجيب لينا توت لي فيليير ونافيشيهم في واحد لا ليست سيليكت في واحد سيليكت ليست دوبسيون ليست دو شوا. هنا عوض ما نكتبوهم حنا مانيويلمون غادي نجيبوهم لا باز دوني. الوغ كي غنجيو نجيبوهم لا باز دوني غادي تخصنا اون روكيت pour les stagiaires, donc une requête pour les filières. Voilà, donc je vais dire là, on va faire ça. Donc une requête, d'accord, rapidement. Une requête select étoile from stagiaire. On a requête requête F. On a requête S. Copier, coller. Résultat S, copier, coller, etc. On a requête F, résultat F. Alors résultat F, c'est select étoile from filière. Where, il n'y a pas de where, toutes les filières. J'ai toutes les filières اللي عندي. Select étoile from filière, tout simplement. J'exécute la requête. من بعد غادي نجي بوغ افيشي هاد لي فيليير هادو اللي جبنا من لا باز دو دوني او نيفو ديال سيليكت. فين هو سيليكت؟ اللي لا سيليكت. غادي نديرو اون بوكل. دونك خصنا نحلو البي اش بي باش نديرو اون بوكل بي اش بي اون بوكل وايل اللي غنافيشيو به دونك توت لي فيليير. الوغ غادي تخصنا اون بوكل وايل اش وايل داك لوبجي ولا لا فاريابل اللي ديكلارينا نو ماشي هادي. دونك وايل هنا نديكلاريو لا فاريابل ديالنا. غنديكلاريو اون فاريابل غنسميوها فيليير كي تيغال ا لوبجي ريزولتا اف. هنا ريزولتا اف يعني ريزولتا دو لا روكيت فيليير غادي نطبقوا عليها لا ميثود فيتش. دونك لوبجي ريزولتا اف بوين فيتش. دونك جابليك لا ميثود فيتش على لوبجي ريزولتا اف. دونك هذا سافو دير هاد لا بوكل هادي ستي بوكل وايل اللي غتعطيني لي فيليير سو فورم دان طابلو اسوسياتيف. الوغ يعني هنا غادي نحل لا كولاد
غادي نحل لاكولاد وغادي نرجع للسطر هنايا غنحل بي اش بي عاوتاني دونك كيما دونك سي غادي خصها شي يولي عندكم كوم دي زوتوماتيزم دونك اشاك فوا تحلوا لاكولاد في بوكل وايل خليو لاكولاد في السطر الاول رجعوا هنايا سدوا لاكولاد وسدوا البي اش بي وبين لاكولاد ولاكولاد كتبوا الكود ديالكم ديال لا بوكل. هنا غادي نسيروا الكود ديال لا بوكل ديالنا وايل. اش غادي نقول هنايا هنا غنكريو لي زوبسيون تو سامبلومون غادي نكريو لي زوبسيون ديالنا لي زوبسيون اللي غنافيشيو فيهم لي فيليير دونك لي زوبسيون اللي غادي نافيشيو فيهم لي فيليير ديالنا. الوغ بوغ افيشي لي فيليير دونك عاوتاني هنا نرجع للسطر سي بوكو ميو بوغ باش نافيشي لي فيليير هنا خصنا عاوتاني البي اش بي البي اش بي. الوغ باش نقول ليه دونك اش باش نقول ليه هنايا ايكو افيشي ليا اش افيشي ليا لو نو ديال هاد لا فيليير هادي افيشي ليا لو نو ديال هاد لا فيليير يعني لا فيليير اللي جبتي اعطيني لو نو ديالها لو نو دونك ديالها غادي نكتب لي زابوستروف نو فيليير هكا سميناه في لا باز دو دوني نو فيليير افيشي ليا في هاد لا ليست لو نو ديال لي فيليير فوالا. غادي خصنا ابخي غادي خصنا بون نكوبي عاوتاني هدا نو نكوبي واحد ديال زون دو تكست هذا غادي خصنا بالنسبه دابا ليماج بالنسبه ليماج ولا لا فوتو ديال ستاجير غادي خصنا نديرو ان تخديف فورم كنترول ونديرو هنايا فوتو. الوغ تيب هنا ما غاديش ندير تكست مي غنديرو فايل فايل سي بور امبورتي ou pour donc avoir un bouton parcourir file كيعطينا le bouton parcourir pour choisir un fichier. دائما نستعملوا هذا بالنسبه لي فيشي كما كانوا ماشي بغيت تصاور يعني وقت ما بغيتو تانسيريو ان بوطون باركورير اللي غيجيب لكم اللي غيعطيكم لاكسي لا بويت دو ديالوج اوفرير باش تختاروا ان فيشي كما كان النوع ديالو دونك استعملوا لو تيب فايل. الوغ لو تيب فايل دونك هنا فوتو بون يا با بلاس هولدر انا ما تيكونش على شكل زون دو تكست دونك هنايا on n'affichera rien donc pour l'instant. Photo type file هنا c'est le bouton submit on save enregistrer مزيان donc j'enregistre donc je pense le formulaire ديالنا il est prêt باقي ليا نشوف نفيريفي la méthode post ديال الفورمulaire l'action c'est update stagiaire non pas update filière update stagiaire update stagiaire.php le formulaire c'est forme باقي غادي نزيد واحد البارامتر اشاك فوا ما نساوش هاد البارامتر هذا اشاك فوا تنبغيو اونفويو تنبغيو نصيفطو دي فيشيي فيا دونك لينبوت دو تيب فايل خاص الفورمولير ديالنا ياخذ بعين الاعتبار المساله ديال لونفوا دان فيشي لان سينو الا الفورمولير ديالنا حاليا في هذا الفورم ديالو il est prêt à envoyer uniquement des données du type texte. ما هنا لو فورمولير بهذا الشكل اللي صايبنا به ما غيقدرش يصيفط لي دوني دو تيب فيشي دو تيب اون بينير دي تيب بينير يعني ما يمكنش يصيفط لي دوني تيب بينير سا فيدير يصيفط لي فيشي ايماج لي فيشي تكست لي فيشي دونك بي دي اف اكسيتيرا باش لو فورمولير ديالنا ملي كليكي على سابميت لو فورمولير ديالنا يصيفط لو فيشي اللي غنكونوا اختاريناه هنا في هذا لو كونترول هذا دو تيب فايل باش يمشي مع لو كونتوني يعني يكون بحال قلتي باش يمشي مع لو كونتوني ديال لا روكيت بحال شكل بيس جوانت بالشكل ديال بيس جوانت الا بغينا نقولوا في الفيشيي هنا il faut ajouter un attribut le formulaire ديالكم ça c'est obligatoire il faut ajouter un attribut l'attribut كيتسمى enctype alors enctype égal وهنا كتختاروا donc multi part slash form data هاد الاتريبيو هذا هو اللي غيسمح اونكتيب ماشي اونكتيب سي فولي دونك هو اللي غيسمح هاد الاتريبيو هذا هو اللي غيسمح لو فورمولير d'envoyer des données de type binaire, ça veut dire d'envoyer les fichiers, du fichier image, du fichier texte, du fichier donc de documents, des fichiers PDF, n'importe quel document. Pour qu'on puisse l'envoyer via la méthode post, on doit donc paramétrer notre formulaire avec cet attribut-là. Donc enctype multipart form data.
Bien, donc sauvegarder. On va tester notre formulaire. Je fais le formulaire d'INA. Les stagiaires. Donc, modifier. Alors voilà, donc les deux stagiaires c'est 1, le nom d'ILO, le prénom, il faut changer de la prénom, civilité féminin masculin, donc féminin masculin, donc je on a fait la même ligne, ouais, féminin masculin, niveau, niveau c'est pas niveau mais filière, on a la photo, je pense avec le form group ou la classe contrôle, form contrôle اللي عطيت la classe form contrôle ما جاتش هنا مزيان. classe form control اللي عطيت l'objet file l'objet file classe control non il n'est pas fait, il n'est pas adapté là le genre de contrôle donc خليوها كعادي باقي نبدل هذه filière non pas niveau label انا filière et l'autre c'est prénom فينايا civilité. alors هنا نشوفوا بير كيفاش غادي يجي لافيشاج درنا بير وهنا prénom et non pas nom enregistré وغنشوفوا l'affichage qui غادي يجي j'actualise alors je pense انا non بركا سي mieux درنا شي كلاس هنا جروب درنا فورم جروب je pense نحيدو هاد فورم جروب on va voir فورم جروب لان عطاتنا هنا بزاف ديال لي سباسمون مارجين دونك سي بون دونك كان غير هنا بين civilité و filière دونك خليوه باش يبقى لنا ليسباسمون بيناتهم filière je sauvegarde j'actualise voilà nom prénom civilité filière photo bien باقي اشكال هو تيست دي داكور نشوفوا الا اختارينا شي ستاجير مثلا في تيست جو فوالا لو دي ديالو 2 لو نو ما تعطينيش سيفيليتي نورمالمون هذا سي ماسكولين خصني سيليكسيوني ماسكولين الا كان فيمينا خصني سيليكسيوني بحال رشيده باغ اكزومبل خصني سيليكسيوني اوتوماتيكمون فيمينا هكا و ميم تو خصو يعطيني لا فيليير لاحظوا انا ما كيعطينيش لا فيليير انا رشيده سي لا فيليير تي جي كيعطيني تيست دي علاش تيست دي لان هي الاولى في لا ليست هي الاولى في لا ليست مي خصو يعطيني انايا اولا خصني سيليكسيوني ليا لا سيفيليتي ديال لو ستاجير وخصو يعطيني هنايا يسيليكسيوني ليا لا فيليير فين كيقرا ستاجير الوغ كيفاش غنديرو هكا دابور نبداو السيفيليتي الوغ او نيفو ديال السيفيليتي باش كتعرفوا بانه بوغ كوشي اون اوبسيون راديو في السيفيليتي كنزيدو واحد لا فالور اللي هي تشيكد يعني في انبوت هنايا الا زدنا لا فالور تشيكد هنا الا زدنا لا فالور تشيكد لهاد لاتريبيو هذا كوم فالور ديال في هاد لوبسيون الا زدنا هاد لا فالور تشيكد غتلاحظوا بانه دائما فيمينا هو اللي غتكوشا مي هنا ستنديفو لانه الا اختاريت ان ستاجير دو تيب دو سيفيليتي ماسكولين يعني انا سعداوي محمد غادي يعطيني ديما هنا فيمينا انا غادي نقول ليه دونك لقينا الحل باش نكوشيو لوبسيون مي بون ماشي دائما اف اللي غتكوشا مي سا ديبون على حسب السيفيليتي ديال ستاجير باش غنعرف السيفيليتي ديال ستاجير عندي هنا السيفيليتي جي ريكوبيري السيفيليتي فواحد لا فاريابل بي اش بي سميناها السيفيليتي فيها لا سيفيليتي ديال ستاجير اون كور اللي حنا خدامين عليه الوغ غادي نقارن هاد السيفيليتي هادي غادي نقول ليه الا كانت السيفيليتي قال لا اف كوشي هادي دونك سي دو بي اش بي دونك هنا نرجع للسطر باش نكتبها رجع للسطر فقط باش يبان لكم الوغ دونك سي دو بي اش بي دونك نحل بي اش بي نسد بي اش بي كوم دابيتود وغادي نقول ليه هنايا if la variable civilité égale alors civilité c'est chaîne de caractères donc chaîne de caractères ma chaîne de caractères civilité égale quoi égale f
صوف كي faut signifier هنا عاوتاني الا نكونوا تنسجلوهم في لاباز دوني ماجيسكول ومينيسكول غنلقاو اشكال هنا. دونك دائما في تبغيو تقارنوا شحال اللي هي ماجيسكول مينيسكول باش ما تطيحوش في البياج ديال واش مسجله في لاباز دوني فورما ماجيسكول ولا مينيسكول ولا هذاك اكسيتيرا. دونك دائما نحلوا المشكل هنا بلا فونكسيون اللي وريتكم في الحصص اللي فاتوا ديال استر تو نحولها كلها للماجيسكول، نحول انا كلشي للماجيسكول. هاي دونك استر تو باردون باش نحول كلشي للماجيسكول. ديك الساعات انا ندير لا كومباريزون ديالي بمعنى اش؟ بمعنى ان هنا واخا تكون سيفيليتي مسجله في لاباز دو فورما مينيسكول ملي غنريكوبيريها انا هنا في لا فاريابل بي اش بي سيفيليتي غنريكوبيريها او ماجيسكول باش منين نجي ندير المقارنه هنا غنقارنها افيك اف او ماجيسكول. دونك هنا ما كنطيحش في المشكل ديال واش مينيسكول ولا ماجيسكول، لانه كما كانت من ناحيه لاباز دو كيف ما كانت دابا هذه الى تو ماجيسكول غنقارنها مع اف. الا كانت سيفيليتي ايكال اف الو هنا غنقول له ايكو كوا ايكو تشيكد. ça veut dire الا كانت سيفيليتي ديال لو ستاجير اف كوشي اف. idem pour غادي ناخذ هذا الكود هذا كوبي كولي لا كود بي اش بي ندير كوبي كولي غادي نرجع للسطر هنا كوم دابيتود غادي ندير كولي هنا لا ميم شوز. غنقول له هنايا او نيفو ديال ام الا كانت لا سيفيليتي ايكال مي نون با اف غندير هنايا ام. الا كانت سيفيليتي ايكال ام ايكو تشيكد جو سوفغارد. j'actualise. Alors Anna Saadawi c'est F. Je retourne vers par exemple Rachida, c'est F. Je retourne vers Saadawi, pardon Saadawi c'est M non pas F, c'est M. مشكل تحل. باقي لنا مشكل ديال لافيلير ديجا درناه في جو بونس في تو لي نيفو في هذاك اكسيتيرا في لي نيفو. دونك لا ميم شوز انا غنعاودو هنا لا ميم شوز. الوغ هنا فين في سيليكت هنا في سيليكت هنا في سيليكت كنافيشيو لو نون دو لا فيليير. Mais pour sélectionner la filière ديال le stagiaire en cours, est-ce qu'il faut faire هنا في l'option غادي نزيدو في l'option d'abord il faut rajouter لأنه il faut d'abord rajouter l'attribut value حيت l'attribut value donc value donc il faut l'ajouter. pardon الحمد لله. il faut rajouter l'attribut value. هاد l'attribut value اشنو هو الدور ديالو؟ هو اللي غيحدد لنا الفالور كي سخا اونفويي ملي غنديرو سابميت. الا ما درناش فاليو لو نون تاع الفيليير هو اللي غيمشي. الوغ كو نيفو ديال لا باز دوني ما كنسجلوش لي ستاجيير من حيث او نيفو ديال لا باز دوني ما كنسجلوش لو نون دو لا فيليير في لا باز دوني جيستيون في لي سكيل. هنا ما كنسجلوش لو نون دو لا فيليير كنسجلو ليدي دو لا فيليير في لا طابل ستاجيير كنسجلو ليدي دو لا فيليير هو لا ليترونجير. الوغ بغينا ملي نديرو سابميت ما نصيفطوش لو نون خصنا نصيفطو لو ليدي. الوغ هنا بور انفويي ليدي ملي تنديرو سابميت باش نصيفطو ليدي au lieu du nom il faut préciser la valeur qui sera envoyée. Et là maintenant j'ai l'attribut value automatiquement au moment de validation du formulaire غيمشي le nom de la filière ou اللي غيمشي في la méthode في le contenu ديال la requête HTTP اللي غتمشي par poste. alors هنا باش نقولوا ليه راه la valeur qui sera envoyée هي l'id et non pas le nom خصنا هنا نحطوه في value. donc اش غادي نديرو جو في كوبي هذا الكود PHP لانه سي دو PHP هنايا في la valeur في value غادي نديرو ليه هنا PHP echo non pas le nom mais l'id. Ça veut dire la valeur qui sera envoyée une fois validé le formulaire, ça sera l'idée de la filière et non pas le nom. Bien, هذه المسألة الأولى. Alors المسألة الثانية بغينا pour la sélection ماشي sélectionner la filière ديال stagiaire en cours هنا ce sera du PHP. اش غنقول هنا في PHP غادي نقول ليه donc je dois donc ouvrir donc PHP PHP هنا عاوتاني if quoi if la variable filière اللي ديكلاريت الفوق la variable filière هي اللي فيها la filière ديال لو ستاجير اون كور. هي نو باردون ايدي فيليير la variable ايدي فيليير هي اللي فيها ليدي ديال لا فيليير ديال لو ستاجير اون كور. لو ستاجير اللي انا خدام عليه ليدي فيليير ديالو درتو في هاد لا فاريابل هادي. مزيان غادي نجي هنا غادي نقول ليه دونك في سيليكت نصوم هنا في سيليكت هي هادي غنقول هنا ماشي فيليير مي بلوتو ايدي فيليير des filières, c'est ça. F majuscule. If id des filières égale quoi? Égale H égale à la filière à l'idée de la filière en cours. يعني هذا la
فيليير اللي لا فيليير اللي كاينه دابا في سيليكت. غادي نرجع للسطر هنا، نرجع للسطر كومسا باش سينو جو بونس الا كان سطر كافي. دونك فوالا دونك نرجع للسطر حسن، نرجع للسطر. alors if الديفيلير ايكال الديفيلير باش تعرفوا هنا الديفيلير هو لا فيليير ليدي دو لا فيليير ديال ستاجير اللي حنا خدامين عليه كان ايديتيوه هنا كوا لي ديفيليير ديالاش ديال اننا هنا نصون في اون ليست. شاك اليمون دو ليست، شاك اليمون ديال لا ليست اللي هما على دي فيليير كنشوف لي دي ديال لا فيليير اللي في لا ليست. دابا عندي في لا ليست كاين 5 فيليير، شاك فيليير كنشوف لي دي ديالها اللي في لا ليست. ها هو هذا لي دي ديال لا فيليير اللي في لا ليست. الا كان كيساوي لي دي دو لا فيليير ديال ستاجير ا سو مومون لا غنقول ليه ايكو سيليكتد. بان سينو غيان. دابا ملي كيكون تيعمر لا ليست شاك اليمون دو لا ليست، يعني ملي كيحط ولا فيليير ملي كيحط لا فيليير الاولى كيشوف لي دي ديالها واش ايتيغال ا لي دي دو لا فيليير ديال ستاجير اللي حنا اللي اون كور اللي حنا خدامين عليه. كيكتب هنا سيليكت، يعني غتسيليكسيوني هذيك لا فيليير اللي في لا ليست. بان سينون كيخليها ترونكيل ما كتسيليكسيوناش. وداكشي اللي غادي نشوفو في لو ريزولتا فينال. جاكتواليز هنا تيست دي بويسك جو سوي دونك في سعداوي تيست دي. الوغ ملي نمشيو لانوتر ستاجير بحال مثلا عمر هنا في تي سي جي او. الوغ في تي سي جي او هنا عندي تي سي جي او. ملي غادي نمشيو هنا باغ اكزومبل في تي جي اي موديفيي هنا عندي تي جي اي. ملي غادي نمشي نرجع نستخير في اون باج ماشي مشكل. مثلا هنا عندي عندي دائما سعداوي باسي دو كوبي كولي سي نورمال. تيست دي اي عندي هنا تيست دي اي نبيلة سي فيمينا. عندي هنايا كمال تيست جو خصو يعطيني كمال ماسكولين كمال تيست جو بيان. باركورير دونك لاحظوا هنا باركورير اوتوماتيكمون غادي يحل لا بواط ديالوغ اوفغير سي اوتوماتيك. الوغ مثلا هنايا غادي نرجعوا لو دوزيام ستاجير نمشيو دقه. الوغ لو بروميي ستاجير لو دوزيام ستاجير اللي هو هذا. الوغ غادي نعطيه اون فوتو مثلا نديرو هنايا مينياتور باش يبان لنا. الوغ مثلا غادي نعطيو هاد لا فوتو هادي دونك لا فوتو كوالا عطيناها لو ستاجير عمر باغ اكزومبل اللي كاين في تي سي جي. الوغ اون فوا نديرو اونغيستري خصني اكزيكوتي لا روكيت ابديت نموديفيي الى نموديفي لو نون نموديفي لو برينون نموديفي سيفيليتي نموديفي لا فيليير الى موديفيتا لي فالور اللي تموديفيا اون توكا لي فالور اللي تموديفيا ومنهم ليماج لا فوتو. دونك ملي غنديرو اونغيستري غادي نمشيو لان فيشيي اللي غنكريو فيغ لا سويت غنسميو ابديت ستاجير بوان بي اش بي اللي غادي نديرو فيه لو كود ديال لا ميزاجور ديال ستاجير سيدير لا روكيت ابديت اللي ولفنا كنديرو في السكيول اللي درناها ديجا بور لي فيليير. سوف الاضافه هنا هي ان عندي اون فوتو هي لا سول موديفيكاسيون بارابور هذاك الشيء اللي شفنا في لي فيليير. داكوغ بيان سي سكون فا فوار في لا فيديو بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.